معنا محمد مسعود، معروف على الصعيد الوطني، يعطينا آراءه و يعطينا كلمة على المقابلة تاع اليوم تاع واد رهيو، كونه ما لعبش المقابلة. تفضل سي محمد. السلام عليكم. نظن كما قال لك المباراة تاع اليوم كانت صعيبة للفريقين وخاصة للفريق تاعنا. كما قال لك احنا كان اللي يهمنا هي les 3 points، ونظن les joueurs الله يعطيهم الصحة كانوا كاع unis حتى الدقيقة التالية. وكما قال لك هذه les 3 points تخلينا كما قال لك نخدموا في اريحية وتعطينا كما قال لك دفعة معنوية للمباريات القادمة إن شاء الله. محمد، بغينا انا شخصيا بغيت نسال، نعطيك سؤال على المشوار تاع الفريق هذا مع البداية المتوسطة. ان شاء الله كيفاش راك تشوف المشوار، ما تبقى من المشوار؟ نظن كما قال لك ما يخفالكش احنا ما بديناش la préparation بكري، بدينا retard شوية، mais نظن كما قال لك بالوقت وبمرور الجولات نظن l'équipe بدات تصيب المعالم تاعها، وان شاء الله بربي كما قال لك la suite تكون احسن ان شاء الله. شكرا سي محمد.